شو الاشياء بالعرس غنيتها؟ في اشياء يعني عراقية مثلا؟ أكيد. مثلا يعني. أكيد، لا، أكيد. مثلا. لا، مش مثلا، اكيد. يعني ايه الاشياء الاكثر شيء مشهوره، الاغاني؟ شوفي، بالاعراس الفلسطينية هلا بالبلد عندنا، اللي ما بغني عراقي ممكن يرموه بالحجار او والله. يعني يعني في جزء اصبح نوع من التراث بالافراح، خاصة الدبكه التشوبي. الشوبيه. العراق او المواويل العراقيه، فالناس كثير يعني متاثرة بهاي الاغاني عندنا. كثير دائما كنت اغني مثلا واعبر على جفوني بحلم، هاي اغنية للفنان القدير ناظم الغزالي. اموت على ناظم الغزالي. هي بتقول: وعبر على جفون بحلم بس.